بسم الله الرحمن الرحيم. الكلمة الأصل بكلمات مفرد وهي اسم وفعل وحرف لأنها إما أن تدل على معنى في نفسها أو لا. الثاني الحرف والأول إما أن يقترن بأحد الأزمنة الثلاثة أو لا. الثاني الاسم والأول الفعل وقد علم بذلك حد كل واحد منها. الكلام أصل مع كلمتين بالإسناد ولا يتأتى ذلك إلا في اسمين أو اسم وفعل. الاسم ما دل على معنى في نفسه في نفسه غير مقترن بأحد الأزمنة الثلاثة من خواصه دخول اللام والجر والتنوين والإضافة والإسناد إليه. وهو معرب ومبرج. فالمعرب المركب الذي لم يشبه مبني الأصل حكمه يختلف آخره باختلاف العوامل لفظا أو تقديرا. الإعراب ما اختلف آخره به ليدل على المعاني المعتبرة عليه وعنواه رفع ونصب وجر. فالرفع علم الفاعلية والنصب علم المفعولية والجر علم الإضافة والعامل ما به يتقبل المعنى المقتضي للإعراب. فالمفرد المنصرف والجمع المكسر المنصرف بالذمة رفع والفتحة نصبا والكسرة جرا. جمع المؤنث السالم بالذمة والكسرة غير المنصرف بالذمة والفتحة أبوك وأخوك وعموك وعموك وأخوك وذو مال مضافا مضافة إلى غيرها ككلم بالألف والياء. جمع المثنى وكلا مضافا إلى مفرد واثنان واثنتان بالألف والياء. جمع المذكر السالم وهو 20 وأخواتها بالضاء والياء. التقدير فيما تعسر كاسا وغلام مطلقا استسقل وقادر رفع وجر ونحو مسلم رفع واللفظ فيما عدا. غير المنصرف ما فيه إلا تعليم الاسم واحدة منها تقوم مقامهما وهي الشيخ عدل ووصف وتعنيس ومعرفة وجمة ثم جمع ثم تركيب والنون زائدة من قبلها ألف وأسر في هذا القول تقريبا. مثل عمر وأحمر وطلحة وزينب وإبراهيم ومساجد ومعدي كرب وعمران وأحمر وحكم ولا كسرة ولا تنوين. ويجوز صرفه للضرورة أو للتناسب مثل سلاسلا وأغلالا وما يقوم مقامهما الجمع والفتانيس. فالعدل خروج عن صيغته الأصلية تحقيقا كسلاسة ومسلسة وأخرى وجمعة وتقديرا كعمر وباب كرام في تميم. البصر شرط وإن يكون في الأصل لا تضره الغلبة فلذلك صرف 40 في مرة بنسبة 40 وامتنع الصوت والقمر للحية ودعم للخير وضعف من هو أقوال الحية وأجبر للسفر فأخير للطائر. الثاني بالتاء شرط العالمية والمعنوي كذلك وشرط تحت تأثير الزيادة والثلاثة وتحرك الأوسط بالأجمال فإن يجوز صرفه زينب وصغر وما وجور ممتنع. فإن سمي به مذكر وشرط الزيادة على الثلاثة فقلب منصرف وأقرب ممتنع. المعرفة شرطها أن تكون عالمية أو الأجمال شرطها أن تكون عالمية في الأجمال وتحرك الأوسط الزيادة على الثلاثة فنوع منصرف وشطر وإبراهيم ممتنع. الجمع شرطه صيغة منتهى الجمع بغيرها إن مساجد ومصابيح وأما أفراد نقوم فمنصرف وعطاجر عن مرض بغير منصرف لأنه منقول عن الجمع مصابيح خلال المصرف وهو الأكثر فقد قيل عجمي حمل على موازن وقيل عربي جمع سروالة تقديرا. وإذا صرف فلا إشكال ونحو جعل رفع وجر كقاف. التركيب شرط العالمية وألا يكون بإضافة ولا إسناد مثل غالبك. الألف والنون إن كان ذا في اسم شرط العالمية كالمعنى وصفة فانتفاع فعلانة وقيل وجود فعلا ومن ثم اختلف في الرحمن دون سكران وأدمان. وزن الفعل شرط من يختص به كشمر وضرب أو يكون في أقله زيادة كزيادة غير قابل للتاء ومن ثم امتنع عمر وانصرف يعمل وما فيه عالمية موصلة إلى ذكر وصرف لما تبين من أنها لا تجعل موصلة إلا ما هي شرط فيه إلا العدل ووزن الفعل وهما متضاد ذلك لا يكون معها إلا أحدهما فإذا ذكر بقي بلا سبب أو ولا سبب واحد وقال فالسيف وإن أخفش من مثل أحمر على من إذا ذكر اعتبارا للصفة الأصلية بعد التذكير. ولا يلزم مضاف عادل لما يلزم من اعتبار المتضادين في حكم واحد وجميع الباب باللام أو بالإضافة ينجر بالكسر.
المرفوعات وهو اشتمل على عدم الفاعل يدعو منه الفاعل وهو ما أسند إليه منه الشبه وقدم عليه على جهة قيامه به مثل قام سيد وزيد قائم أبوه والأصل أن يلفي فإن ذلك جاء ضرب غلامه وزيد وامتنع ضرب غلامه زيدا وإذا انتقل الإعراب فيما لفظا والقرينة كان مضمرا متصلا وكان مفعوله قال إلا هو معنى وجب تقديمه وإذا اتصل به ضمير مفعول هو كقال إلا هو معنى اتصل به مفعوله وغير متصل وجب تأخيره وقد يعتق الفعل لقيام قرينة جوازا في مثل زيد لمن قال من قام الشعر وليذكر زيد ضارع لخصومة ومرتبط مما تطيع الطوائع ووجوبا في مثل عناد من المشركين السيارة وقد يعرف عن مسلم لمن قال قام زيد وإذا تنازل الفعلان أيضا بعدهما فقد يكون في الفاعلية مثل ضربني وأكرمني زيد وفي المفعولية مثل ضربت وأكرمت زيدا وفي الفاعلية والمفعولية مختلفين فيختار المصريون عمال الثاني والكوفيون الأفضل بين عمل الثاني أحمد الرواية في الأفضل إلى وقت الثالث والفي خلاف للنسائر وجعل خلاف للفراء وأدبت المفعولين استغني عنه إلا ذات من عمل الأفضل أدبت الفاعل في الثاني والمفعول على المختار إلا أن يمنع معنى فتضل وقوله كالكيس كفاني ولم قليل من المال ليس من ولي فساد معنا مفعول بعد المسمى فاعل وكل مفعول عُرف فاعله أو قيمه ومقامه شرط أن تغير صيغة الفعل إلى فعل ولا يقع المفعول الثاني من باب علم والثالث من باب علم والمفعول له والمفعول معه كذلك وإذا وجد المفعول به تعين له تقول ضرب زيد يوم الجمعة أمام الأمير ضربا شديدا في داره فتعين زيد فإن لم يكن فالجميع سواء والأفضل من باب عتيق ولا من الثاني ومن المبتدا والخبر فالمبتدا والاسم مجرد عن لوام اللفظ مسردا إليه بصفة الواقع بعد في النفي ولكن استفهام رافعة للظاهر ومثل زيد قائم وما قائم للزيدان فإن طابق مفردا جاء الأمران والقطع والمجرد المسلم بالموارد للصفة المذكورة أصل المبتدا التقديم ومن ثم جاء في داره زيد ممتنع صاحبها في الدار وقد يكون المبتدا نكرة إذا تخصصت بوجه ما مثل ولا مؤمن خير من مشرك ورجل في الدار عن امرأة وعار خير منك والشر مع رجل وفي الدار لكن والسلام عليك فالخبر قد يكون جملة مثل زيد أبوه قائم وزيد قام أبوه فلا بد من عائد وقد يعتبرهما وقال تفهم الأكثر ولا أنهم قدر بجملة وإذا كان المبتدا مشتملا على ما لو صدر الكلام مثل من أبوك أو كان معرفتين متسابقين أو أفضل منك أفضل مني أو كان القول فعلا أو كان القول فعلا له مثل زيد قام وجب تقديمه وإذا تضمن القول المفرد ما له صدر الكلام مثل وإذا زيد وقال مصححا له مثل في الدار لازم أو المتعلق ضمير في المبتدا مثل ولا التمرة مثلها ثبتا أو كان خبرا أن مثل هندي أنه صائم وجب تقديمه وقد يتعدد القول مثل زيد مالي وناقل وقد يتضمن المبتدا عن الشرط فيصح دخول الفاعل بقبل ذلك الاسم الموصول وذلك الاسم الموصول بفعل أو ظرف من نكرة موصوفة بما مثل الذي يأتيني وفي الدار فله درهم وكل رجل يأتيني وفي الدار فله درهم وليت ولعل مانعا بالاتفاق والحق بعض منا بما وقد يعرف المبتدا للقيام بقرينة جوازا كقول المستحيل الهلال والله والقول جوازا والقول جوازا مثل خيط وإذا استقوا ووجوبا فيما تسمى في موضعه غيره مثل لولا زيد لكان كلام ومثل ضرب زيد قائم وكل رجل وضيعته ولا مخلقا كلام قبل إن وأخواتها والمسند بعد دخولها للحروف مثل إن زيد قائم وأمره كامل قبل المبتدأ إلا في تقديمه إلا إذا كان ظرفا قبل الذي لنفس الجنس والمسند بعد دخولها مثل لا غلام رجل ضعيف فيها ويعلم كثيرا وبنو تميم لا يثبتون اسم ما بل المشبهتين ليس هو المسند إليه بعد دخولهما مثل ما زيد قائم ولا رجل أفضل منك وهو في لا شاذ وما توفيقي إلا بالله.